ابنك اللي عنده توحد خلاص خلال 8 شهور لو ابنك اتدرب بشكل كويس هتقدر تتخلص من صفات التوحد اللي موجودة فيه، على الأقل الصفات الظاهرة للناس. هل بعد كده ابنك بيبقى عنده مشاكل ولا ما عندهوش؟ بالتأكيد بيبقى عنده مشاكل، لكن مشاكل من نوع خاص، من نوع مختلف عن الأولاد الطبيعيين، وأغلب المشاكل دي بتبقى مشاكل اجتماعية. النهاردة إن شاء الله هنحاول بقدر الإمكان نوصل لكم إيه هي المشاكل الاجتماعية اللي بتبقى موجودة في أطفال التوحد، وإزاي تقدر تتغلب عليها، وإيه الخطة العامة اللي أنت ممكن تستخدمها معاه، بحيث إن أنت تقدر توصل ابنك لمستوى يقدر يروح مدرسة ويتعامل مع الناس بشكل جيد جدا ومحدش يلاحظ إن هو كان عنده مشكلة. خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. النهارده هنتكلم على بعد ما نخلص تدريب لطفل التوحد، يبقى خلاص قدرنا نتخلص من طفل التوحد ومشاكله اللي هي الظاهره العيان. لما بتيجي تشخصه توحد بشكل عام بيبقى فيه مجموعه صفات بتبقى موجوده في ابنك اللي هي كانت موجوده في الاول. بعد التدريب بتبتدي تختفي صفه ورا صفه ورا صفه لغايه ما خلاص تقريبا اغلب الصفات مش موجوده. الولد بيتكلم، الولد بيقدر يعمل حوار، الولد هادي، حركته قليله، عنده نظره عين، بيتعامل بشكل جيد، يقدر يعمل حوار، تساله يبتدي يجاوب عليك. اذا الولد امتلك المهارات ان هو يقدر يتعامل مع الناس. اذا ده وقت ان انت تبتدي تقدمه للناس وتقدمه للمجتمع. ولكن هنا بتحصل المشكله. ايه هي المشكله؟ ان اجتماعيا وطريقته في التعامل نوعا ما بتكونش مظبوطه قوي. وبالتالي احنا لما بندرب التوحد بيبقى تدريب التوحد مقسوم نصين. نص الاولاني بيبقى تركيزي كله على التخلص من صفات التوحد، لكن في نص تاني ناس كتير قوي بتنساه وما بتاخدش بالها منه، وهي كيفية اكساب طفل التوحد مهارات اجتماعية بحيث انه يقدر يتعامل ويتواصل مع الناس بالشكل العادي او بالشكل زيه زي اي طفل تاني. دي بيبقى ليها خطة معينة وبيبقى ليها اسلوب معين. هنحاول نشرح ببساطة ايه اللي بيقابله طفل التوحد، وهنحاول برضو نشرح لكم ازاي هتقدر تتعامل مع المشاكل بتاعته. خلاص انا خلصت تدريب طفل التوحد على التخلص من الصفات، الولد بقى كويس وبيتكلم ومنه بيروح حضانه وابتدى نوعا ما يبقى فيه تفاعل مع اطفال، ولكن بتقابلك مشكله كبيره جدا اسمها نقص الخبره. يعني ايه الكلام ده؟ ولنفترض مثلا انت بتدرب طفل عنده 3 سنين، قعدت تدربه لمده مثلا 8 شهور او سنه على اقصى تقدير، بقى عنده 4 سنين، اتخلصت من صفات التوحد. لكن السؤال هنا، هو بيتعامل زي طفل عنده 4 سنين؟ الإجابة لا. طب ليه لا؟ لأن الولد لما ابتدى يتخلص من صفات التوحد وابتدى يتعامل معانا فاتوا من عمره 3 سنين فرق خبرة ما بينه وبين الطفل الطبيعي اللي خد الخبرة دي. يعني 3 سنين 4 سنين خلاص خلصنا من صفات التوحد، هبتدي أقدمه للمجتمع وهو عنده 4 سنين. طب الطفل اللي زيه عنده 4 سنين الاتنين بيتكلموا، لكن شوف طريقة خبرة ده وتعامل ده واسلوب التعامل بتاعه بيبقى مختلف كتير عن الطفل اللي عنده التوحد. اذا انت عندك مسافة ما بين الطفل الطبيعي وبين الطفل اللي عنده التوحد، لازم المسافة دي تبتدي ان احنا نحاول نعالجها، وان احنا نحاول بقدر الامكان ان احنا نديله فرق الخبرة اللي راح منه. ده زائد المشكلة التانية ان الولاد دول ما بيبقاش عندهم القدرة على التعامل السلس. دايما التعامل الاجتماعي بتاعهم بيبقى فيه شوية مشاكل. لما بتيجي تشوف طفل التوحد بشكل عام، من القواعد اللي حاجات عمرك ما تنساها كأم او اب، ان دايما بيتعامل بمبدأ الابيض والاسود. يا اما حاجة ما بيعملهاش خالص، يا اما حاجة يعملها بشكل زيادة عن اللزوم. ده برضو بينطبق في الاجتماعيات. فلما بيجي يتعامل مع الناس بيحاول يطبق القاعدة اللي هو عارفها دي او اللي هو دماغه متبرمج عليها كويس، فبيلاقي نفسه بيعمل حاجة بزيادة شوية. من الامثلة على هذا الكلام انه مثلا يمشي في الشارع يسلم على كل الناس كويس. هو خلاص بقى اجتماعي وماما علمته ان هو يبتدي يسلم على الناس. اول ما اتعلم يسلم على الناس ابتدى يطبقها على كل واي حد يشوفه في الشارع مثلا يسلم عليه. ان هو مثلا يروح عند الاطفال يبتدي يلعب معاهم، ماما قالت لي ان انا لازم اروح العب مع الاطفال، يروح يلعب وراسه الف سيف ان هو لازم يخلي الاولاد يلعبوا اللعبه اللي هو عاوزها مش اللي هم عاوزينه. يروح مثلا على سبيل المثال عند ناس تانيين تلاقيه ضحك بشكل مش مطلوب ان هو يضحك بهذا الشكل، او مثلا
حد بينادي عليه ما يردش عليه، لا والله بس انا بتعامل مع ماما ومع بابا لكن مع الناس بره انا ما بتعاملش. فيا اما بتلاقي الدنيا فاتحه بزياده وبيتعامل بشكل بزياده لدرجه الناس تستغرب هو ايه اللي الولد ده بيعمله، او العكس تلاقي الولد ما بيتعاملش خالص وانا بس بتعامل مع بابا وماما، والناس برضو تبتدي تلاحظ ان هو في مشكله. بمعنى الولاد دول دايما ما بيبقاش عنده يقدر يحدد متى يقف، الحدود عنده بتبقى دايما فيها مشكله، ودي دور ماما انها تبتدي تعلمه امتى يقف، لا يقف بدري ولا يقف متاخر. احنا بنعمل الشيء ده لغايه النقطه دي، لا بنزود ولا بنقلل. ودي من اكبر المشاكل اللي موجوده في اطفال التوحد، ان انت تعلمه ادبيات التعامل، وايه اللي يتعمل وايه اللي ما يتعملش، ويبتدي يتعمل ازاي. في احيانا كتيره جدا الام متخيله ان هو زي الولاد العاديين هيبتدي يتعلم لوحده الاجتماعيات دي، وللاسف الشديد مع طفل التوحد دي ما بتحصلش الا يعني في اضيق الحدود. حتى لو اتعلم حاجه لوحده هيفوته 5-6 حاجات تانيين. فانت في الفتره بعد ما تخلصي من صفات التوحد لازم يبقى كل تركيزك مع ابنك ان انت تعلميه ازاي يتعامل مع الناس. وفي جمله دايما بحب اقولها لكل ام، يعني الكلمه دي انا شايف انها حقيقه: علم طفلك التوحد ازاي يعيش زينا، ازاي يتعامل زينا. هو فعلا ما بيبقاش عارف ازاي. يا اما بالظبط لما دي اشبهها لك عشان الام تفهمني، بيبقى عامل زي الملح. لما تيجي تطبخ طبخه كويس وحطيت ملح زياده الاكل مش هيتاكل، لو حطيت ملح قليل برضو الاكل مش هيتاكل، مش هيبقى كويس. الدرجه المناسبه هي دي اللي انت دايما بتدوري عليها في طفل التوحد لما بيجي يتعامل مع الناس. اين يقف واين يكمل واين يتوقف، دي بتبقى ناقصاهم جامد جدا، لان زي ما قلت لكم في الاول بيأثر عليه جامد قوي حته الابيض والاسود. تاني نقطه بتبقى عندهم فيها مشكله جامده جدا: الارتجال. يعني ايه الارتجال؟ يعني هو لما بيصادف موقف جديد ومحتاج ان هو يتصرف فيه ويختار الطريقه المناسبه عشان يتعامل بيها في الموقف الجديد ده، لا هو بيهنج زي الكمبيوتر. الولاد دول يعني منظمين ومرتبين في مخهم بدرجه انتوا لا تتخيلوها. كل حاجه في مخه معموله في هيئه خطوات بترتيب معين بشكل معين، هو عارف هيعمل ايه وهيعمله ازاي. فاي حاجه تخرج عن الترتيب بتاعه ده بالنسبه له لا خلاص هو فقد القياده، فقد السيطره، فتلاقيه هنج تماما. بمعنى ان هو لو موقف جديد ما بيعرفش ازاي يتعامل، ودي من ضمن المشاكل اللي بتبقى موجوده فيهم. فانت لازم تبتدي دايما اول ما تلاقي فيه موقف جديد ابنك هيتعرض له او ابنك هيروح له، لازم تبتدي تعلمه هيعمل ايه في الموقف دوت، والموقف ده هيبقى وضعه ايه والخطوات ايه. ناخد مثلا على سبيل المثال اول مثلا طفلك بقى كويس بس احنا مسافرين وهيجي يركب الطياره، ودي اول مره هيركب فيها طياره. لو خدتي ابنك من هنا على المطار كويس ولقى نفسه راكب الطياره وهو ما عندوش اي فكره عن القصه دي بتمشي ازاي، لا يعني هتعيشي يعني وقت صعب جدا جوه الطياره، واللي جوه الطياره هيعيشوا وقت صعب هم كمان، لان انتوا اتفاجئ. والولاد دول لما بيتفاجئوا بتبقى مشكله. لازم يتحضر، واوعوا تنسوا الجمله دي كويس قوي، لازم يتحضر للموقف الجديد. يعني ايه يتحضر للموقف الجديد؟ يعني لازم قبلها باسبوعين كويس يبقى عارف ان هو مسافر في اليوم الفلاني وهيركب الطياره وهنحضر الشنط وهنروح نطلع سلم الطياره وهنقعد جوه الطياره، والطياره هتقعد 3 ساعات وهنبص من الشباك نلاقي ايه تحت يعرف كل كبيره وصغيره عن الرحله دي، وهتستخدم صور وهتستخدم فيديوهات على اليوتيوب يعني ايه طياره وسلم الطياره وكرسي الطياره وحزام الطياره والاكل في الطياره، ويبقى عارف كل كبيره وصغيره هتبتدي تحصل هناك. وبالتالي يوم ما وكل يوم فاضل يومين على السفر، فاضل يوم على السفر، يلا بنحضر شنط رايحين، احنا بنركب العربيه عشان رايحين المطار، وهنركب الطياره احنا وصلنا المطار احنا راكبين. كل حاجه لازم يبقى عارفها. الولاد دول لما بيحس ان الامور جديده عليه ومش مسيطر الموضوع بيبقى مأساوي تماما، بيحس انه ضايع. فلازم تبتدي تحضره. تاني مشكله، لازم يتحط برنامج تدريب محترم لتدريبه على الاجتماعيات مع حد فاهم في الشغلانه بتاعه مشاكل التوحد، بالذات في الفتره اللي هي من 6 سنين لغايه 18 سنه، يبقى عارف ايه المشاكل بتاعتهم عشان يحط له برنامج يبتدي يتدرب عليه. انا هديكم مثال بسيط. اهم حاجه الام لازم تعملها بعد ما يخرج من صفات التوحد، تراقب ابنها. دي اهم وظيفه الام بعد ما نخلص من صفات التوحد. تراقبه ليه؟ الام هتبقى مراقباه في كل حاجه بيعملها عشان تبتدي تصطاد مشاكله. يعني ايه مشاكله؟ النهارده هنا اهو بص عمل موقف مش مظبوط. لما تصطاد المشكله كويس هتبتدي تناديه،
انت عملت الشيء الغلط ده، ويا ريت لو هي مصوراه فيديو على الموبايل بتاعها لما بيعمل الشيء الغلط دوت وتوريه الغلط بتاعه عمل ايه. نمرة 2 تبتدي تبدل له التصرف الغلط اللي عمله ده بتصرف بديل. انت ما كانش المفروض تعمل هذا الشيء، كان المفروض تعمل كذا وكذا. دي لما تتحط في نقط 1 2 3، يبقى التصرف الصحيح اللي كنت بتعمله 1 كذا، 2 كذا، 3 كذا، 4 كذا. النقطة اللي بعدها تبتدي تدربه على رد الفعل الجديد اللي هي علمته له، يوم او يومين لغاية ما يتقنه. وبعد ما يتقنه تبتدي خلاص هو مطالب ان ينفذه، وتبتدي تحاسبه عليه ايه اللي انت عملته وايه اللي انت ما عملتوش. احنا مش اتدربنا على الكلام دوت. تعال ناخد مثال بسيط عشان الناس ما تتوهش مني. كويس. كان في كنت لسه بتابعها على السكايب ما فيش من يومين 3، كان بتقول لي هو خرج من صفات التوحد الحمد لله، لكن بتقول لي عنده مشكله لما بيروح يلعب كوره مع الولاد بتلعب كوره، هو راسه ألف سيف، يمسك الكوره بايده ويجري بيها. يا ابني حبيبي ما حدش بيمسك الكوره بايديه، لا والله هو مصر ان هو لازم يمسك الكوره بايده، رغم ان كل الناس بتلعب الكوره برجليهم وهو خلاص الموضوع ده بالنسبه له ده اساسي. كويس. طيب ايه الحل في الحاله زي دي؟ ماما هتصوره بالفيديو، بعدين هتناديه تعالى وتوري له الفيديو، شوف انت عملت ايه، اللي انت عملته ده صح ولا غلط ان انت تمسك الكوره بايده. تعالى كده اقعد جنبي بص على الولاد وهي بتلعب، في حد فيهم مسك الكوره بايديه؟ ولا واحد. انت الوحيد اللي عملت كده. التصرف اللي انت عملته ده غلط. طب ايه الصح؟ كويس. تقوم مصوره ولد تاني وهو بيلعب الكوره برجليه، او تروح تقف جنبهم وهو بيلعب برجليه، شايف الولد ده بيعمل ازاي؟ ده اللي مطلوب منك، ان انت تشوط الكوره برجليك وتمشي معاهم وهم بيلعبوا برجليك. مفيش حاجه اسمها تمسك الكوره بايدك. كويس. يبقى انا كده حطيت له التصرف البديل. طيب خلاص دلوقتي هروح امسك الولد وهنروح هناك وهتبلغه المطلوب منك ان انت تلعب مع الولاد برجليك مش بايدك. وخلي بالك بعد ما تخلص هحاسبك، لو لقيتك مسكت الكوره بايديك هتتعاقب جدا، انها مش هوديك النادي تاني، مش هتخرج، مش هتاخد شوكولاته او والعكس صحيح. لو دخلت لعبت مع الولاد ونفذت اللي احنا اتفقنا عليه في الفيديو وفعلا شط الكوره برجليك، هنخرج من الملعب على بيتزا هات، هو الولد بيحب البيتزا، هعزمك وهناكل بيتزا مع بعض. فشوف بقى انت هتعمل ايه، وتخليه يلعب مع الولاد وهي قاعده مراقباه بره وماسكه الموبايل عماله تصوره، ونشوف لو الولد نفذ المطلوب وفعلا لعب الكوره في ايديه وانصاع لماما عاوزاه، هنخرج من هنا على بيتزا هات والولد هنكافئه جامد جدا. لو الولد ما سمعش الكلام ومصر ان هو ينفذ اللي هو عاوزه، يبقى هنخرج من هنا معاقبين في حرمان من كذا وحرمان من كذا وحرمان من كذا. ما فيش هزار. لازم ابنك يفهم اذا استمر انه يمشي غلط الناس هتلاحظ ان عنده مشكله والتعامل معاه هيبتدي مختلف، والناس تبتدي تلاحظ ان الولد يعاني من شيء ما. فبالتالي هدف الام بالذات الفتره بعد تخلص التوحد ان هي تعمل المستحيل عشان خاطر ابنها يخلص من المشاكل الاجتماعيه. مشكله تانية مثلا ان ولد مثلا مامته علمته انه يسلم على الناس، بقى كل واحد يشوفه في الشارع يبتدي يسلم عليه. ده صح ولا غلط؟ ابتدي اصوره، ابتدي اوري له حدوده. انا قلت لكم ايه في الاول، بيبقى عندهم مشكله يقف فين، يعني الموضوع بزياده الموضوع بناقص، يبتدي يفهم انه ما يسلمش على الغرب. لما حد يجي يسلم عليه يبتدي يسلم عليه، وابتدي اصوره وهو بيغلط واوري له خطا، ونبتدي ادربه امشي واشوف لو ما سلمش على الناس او سلم على الناس، وابتدي استخدم معاه الثواب والعقاب. نفس المشكله من ضمن المشاكل برضه اللي بيعملوها لما بيجي يلعب مع الاولاد. كويس. بيبقى هو راسه ألف سيف، لازم يلعبوا اللعبه بتاعته، ما عندوش مرونه، هو عاوز يسيطر عليهم، عاوز اللي في باله هو اللي يتنفذ. فبيبتدي الولاد تزعل منه وتبتدي تتضايق منه وتبتدي يبعدوا عنه وابتدي يفقد اصحابه لان هو راسه ألف سيف يلعبوا اللعبه اللي هو عاوزها، ما عندوش مرونه. لازم ابتدي اعلمه ان اللي هو بيعمله ده غلط، ان ده الولاد بتبتدي تبعد منه، وابتدي اطبقه في البيت. بمثلا على سبيل المثال هنتفق كلنا كويس النهارده هتاكلوا فين، النهارده هنجيب اكل من بره، تاكلوا فين؟ وكل واحد من اخواته يقول حاجه، ونبتدي يتعلم انه ينصاع لراي الجماعه. وهو مثلا عايز يروح بيتزا والاغلبيه اتفقوا ان هم هيروحوا ماكدونالد، لا يبقى خلاص هنروح ماكدونالد، وكلامه ما تنفذش. يعرف ان هو مش شرط الموضوع جه في باله يبقى هيتنفذ، يعني هيتنفذ، لا خالص. في حاجه اسمها راي جماعه، ولازم يلتزم براي الجماعه. دي من اهم الحاجات اللي انت لازم تبتدي تربيها في ابنك اللي عنده توحد من دلوقتي، انه يحترم اراء الاخر. من اكتر الحاجات اللي بتعمل لهم مشاكل بالذات لما يخشوا مدرسه انه بيصر على ما يريد وعايز يعمل اللي هو عاوزه، ويجبر اللي حواليه ان هم ينفذوا اللي هو عاوزه. دي برضو من ضمن الحاجات اللي لازم نعملها. برضو مثال تاني ان هو ما بيدافعش عن نفسه. الولد جه مسك الكوره بتاعته وخدها ومشي،
طب يا ابني يا حبيبي دي مش كورتك، هو ما اداش اي رد فعل وسكت خالص، او عمل رد فعل عنيف زي ما قلنا ان هو يا اما بزياده يا اما بنقصان. لازم ماما تبقى شايفه الموقف ده ومصوراه بالفيديو وتسيبه خالص كويس لغايه ما الولد ياخد الكوره بتاعته ومشي. هي طبعا عارفه هو فين، وبعدين تناديه توري له انت ليه سبته ياخد الكوره بتاعتك. مش الكوره دي المفروض بتاعتك انت، المفروض ان انت ما تسيبوش. وريته غلطه. 2 تبتدي تحط له خطه بديله. لما حد يجي ياخد منك كوره المفروض منك تعمل 1 و2 و3، تزعق له تقول له الكوره دي بتاعتي كويس، او تروح عند ماما ايا كان، حطي له خطه يتصرفها ونقعد نذاكرها لغايه ما يحفظها ويبتدي يتدرب عليها في البيت. يلا اخوه ياخد منه الكوره، هتعمل احنا اتفقنا على ايه، ويبتدي يتدرب. بعد ما يتدرب خلاص وعرف، ابتدي اوديه نادي تاني مع نفس الناس واشوف الولد جه خد منه الكوره هيعمل ايه، يبقى خلاص اتدرب. اللي انا عاوز اقوله، انت طول ما ابنك بيكبر هتلاقي فيه مشاكل اجتماعيه، لان كل ما بيكبر بيبقى مطالب منه حاجات اكتر. الفكره واحده هتطبق في كل حته. اقعدي دوري على اخطاء، وكل خطا تلاقيه تشيليه وتحطي مكانه التصرف الصح. النهارده عندك 10 مشاكل خلصتيهم، كمان شهر عندك 10 تانية خلصتيهم، كمان شهر 10 تانيين خلصتيهم. هتلاقي نفسك في خلال سنه الولد اكتسب الخبره، عرف يعمل ايه وعرف ما يعملش ايه، واتعلم ازاي يتعامل مع الناس. بالعكس، من اخطاء الكتيره جدا اللي بتعملها الامهات، ودي شفتها بعيني، بقى عنده 16 سنه توحد مش عارف اي حاجه في الدنيا، لان هو الولد بقى بيعمل مشاكل بقت سايباه في البيت. طب هو طالما قاعد في البيت هيتعلم ازاي؟ فانت لازم تخرجيه. بالعكس، انت بعد ما ابنك بيخلص من صفات التوحد هو محتاج يتعامل مع اكبر عدد ممكن من الناس عشان يعوض فرق الخبره، عشان يتعلم الخبره. الولاد اللي قاعدين بيتعلموا الخبره في التعامل مثلا، ولنفترض على مجازا على في شهر، الطفل التوحد محتاج 2 و3 عشان يوصل لنفس المستوى. فانت محتاجاه انه يتعامل بشكل قوي. لازم باليومين 3 في الاسبوع تدريب سباحه، ويومين 3 في الاسبوع تدريب كوره، ويومين 3 في الاسبوع تدريب مش عارف باسكت. طول النهار عمال يعمل نشاط هنا ونشاط هنا ونشاط هنا، ويغلط مع ده ويغلط مع ده ويغلط مع ده، وانت عماله تصطادي الاخطاء وتصلحي، تصطادي الاخطاء وتصلحي، تصطادي الاخطاء وتصلحي. هتلاقي ابنك في خلال 6-7 شهور اكتسب الخبره. لكن دايما خليكي حاطه في بالك، هحط لك الخطه، هتتصرف، واهم حاجه هحاسبك. انا علمتك تتصرف ازاي هنا، ما تصرفتش كده ليه؟ لان هو مش عاوز يتصرف بطريقتك، هو عايز يتصرف بطريقته هو. فانت لازم يتحاسب، دايما مراقباه، ويبقى عارف كويس قوي ان هو لما يغلط او يعك الدنيا ماما موجوده وماما هتحاسبني. والعكس، لما يلتزم وينفذ الخطه المطلوبه مكافآت ما بعدها مكافآت. دايما استخدمي معاه القصه دي، الثواب والعقاب. دايما هيبقى كويس. وحطي دايما هدف في بالك، اوعي تشيليه من بالك. ابنك يقدر يبقى كويس، وابنك هيتكلم زينا ويتعامل زينا ويتصرف زينا، وهو يقدر يعمل كده. ولو انت فعلا اصريتي ان هو لازم يتصرف صح وعلمتيه كل تصرف هيتصرفه ازاي، اوعدك ان اموره كلها هتبقى ممتازه. وفي المدارس هيبقى اجمل ما يكون. ولاد دول اذكياء جدا وذاكرتهم قويه، لما اجتماعيا كمان بيتحسنوا بيبقوا في المدرسه يعني امكانيات لا محدوده، بيطلعوا الاوائل ومتفوقين جدا. زائد ان هو من سن صغير اتعلم الاجتماعيات وازاي يتعامل وازاي يرد وازاي يتصرف يوم ورا يوم ورا يوم. لما يجي يروح المدرسه عنده 6-7 سنين، السنتين او 3 دول انت زودت الخبره بتاعته، ما بقاش عندك مشاكل، فما فيش مخلوق يقدر يلاحظ ان هو عنده مشكله. لكن الكلام بتاع ان انا خلصت من صفات التوحد وابني شفي من التوحد، الكلام ده مش صحيح. المشاكل الاجتماعيه لاطفال التوحد بتفضل موجوده لغايه ما بيكبروا. صحيح ما يعني دورك بيقللها الى اقل ما يكون، ولكن بتبقى موجوده. ان شاء الله باذن الله ربنا هيكرمكم في اولادكم، والامور هتبقى ممتازه طالما انتوا عندكم اصرار وعزيمه. وان شاء الله تشوفوا اولادكم في احسن المراكز باذن الله سبحانه وتعالى. لو حد فيكم عنده برضه خلفيه او مر بتجارب عن المشاكل الاجتماعيه بعد ما ابنه خرج من التوحد، يا ريت يكتبها لنا تحت في التعليقات بحيث كلنا نستفيد منها. واوعوا تنسوا نشترك في القناه بتاعتنا، نعمل سبسكرايب، وان شاء الله اشوفكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين.